السلام عليكم واهلا بيكم في فيديو جديد. يا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير ان شاء الله. وفيديو النهارده هيبقى مقارنه بين احدث موديلين من شاشات ال جي الاوليد، وهما السي 1 موديل 2021 والسي 10 موديل 2020. شاشه ال جي السي اكس او السي 10 موديل 2020 متوفره بمقاسات من ال 48 بوصه لل 77 بوصه، وفي مصر متوفره بمقاسين ال 55 وال 65 بوصه، وسعر مقاس ال 55 بوصه في حدود ال 25000 جنيه او ال 4500 ريال سعودي او ال 1400 دولار. والشاشة دي ليها أكتر من فيديو على القناة، زي فيديو الأنبوكسنج وفيديو أفضل إعدادات للصورة، وهسيب لك رابط الفيديوهات دي في أول تعليق. أما موديل 2021 السي 1 متوفر عالميا بمقاسات من 48 لل 83 بوصة، ومقاس ال 83 بوصة ده جديد السنة دي، ما كانش موجود قبل كده، ولكن في مصر متوفرة بثلاث مقاسات فقط، وهما ال 48 وال 55 وال 65 بوصة. فدي ميزة حلوة جدا طبعا إن موديل ال 48 بوصة ينزل مصر. وسعر مقاس ال 55 بوصة 26300 جنيه مصري أو 5500 ريال سعودي أو 1600 دولار. والأسعار طبعا بتكون وقت نشر الفيديو وبتختلف على حسب العروض اللي على الشاشة في المتاجر المختلفة، لدرجة إن في بعض التجار بيبيعوا السي 10 أغلى من السي 1، ولذلك فحاول دايما إنك تدور على أحسن سعر. لكن السؤال دلوقتي، أي شاشة فيهم الأفضل؟ وهل السي 1 أفضل من السي 10 وتستاهل فعلا فرق الفلوس اللي هيدفع فيها، ولا إيه الحكاية؟ فالإجابة المختصرة للسؤال ده هي إن فعلا السي 1 أفضل، وهقولك في آخر الفيديو عن رأيي في الاختيار ما بين الشاشتين، عشان دلوقتي عايز أبتدي بالحاجات المتشابهة وزي بعض في الشاشتين. بس يا ريت الأول ما تنساش تعمل لايك للفيديو وتشترك في القناة لو لسه مشتركتش، علشان يوصلك كل جديد من محتوى القناة وما يفوتكش أي فيديوهات جديدة. وهبتدي بالتصميم الخارجي للشاشتين، اللي بيكون نفس التصميم المودرن الأنيق البيزل-لس أو بدون حواف، مفيش أي اختلاف. ومن الجنب هتلاقيهم نفس الرفع بالظبط من فوق، لدرجة إن الشاشة أرفع من الآيفون ال 11، لكن تخانتها بتزيد في الجزء السفلي من الشاشة، علشان ده الجزء اللي فيه مكونات الشاشة الداخلية، وتخانته بتكون أقل من 5 سنتي. ونفس الستاند المعدن الشيك والقوي جدا اللي بيضمن للشاشة ثبات جيد بدون أي اهتزازات، وفي نفس الوقت بيخلي الشاشة قريبة جدا من سطح المكتب أو الترابيزة المحطوط عليها. ولذلك لازم تاخد بالك انك لو هتشتري مع الشاشة دي ساوند بار، فغالبا هتحتاج انك تشتري ترابيزة برف مخصص للساوند بار، لانك لو حطيت الساوند بار قدام الشاشة مباشرة فممكن جدا يبقى عالي شوية ويداري على الشاشة، او هتحتاج انك تعلق الشاشة لو الساوند بار كان حجمه كبير وعالي. بالنسبة لتصميم الظهر، فمرة تانية هتلاقيهم بنفس التصميم، اللي بيكون الجزء العلوي منه باين فيه باللون الفضي اللوح المعدن اللي مطبوع عليه البانل بتاعة الشاشة، والجزء السفلي اللي فيه المكونات الداخلية للشاشة مصنع من البلاستيك القوي باللون الأسود. وهتلاقي في الستاند مكان للكيبل مانجمنت علشان الكابلات شكلها يبقى منظم. وفي بعض الدول موديل السي 1 والسي 10 بيكون متوفر باللون الأبيض. أما مداخل الوصلات فالشاشتين برضو زي بعض، فيهم من الجنب مدخل اليو اس بي وأربع مداخل HDMI 2.1، 3 مداخل في جنب الشاشة ومدخل في الظهر. وفكرة إن الشاشة يبقى فيها 4 مداخل HDMI 2.1 دي من المميزات اللي مش هتلاقيها غير في الشاشات LG الأوليد أو الكيونيد 95، لأن باقي الشاشات زي سامسونج مثلا بتكون بمدخل واحد 2.1 و3 مداخل 2، والموديلات الوحيدة اللي فيها 4 مداخل 2.1 هي ال QN900A وال QN800A اللي بدقة 8K وال QN95 اللي بدقة 4K، لأن الموديلات دي من شاشات سامسونج بتيجي بالكونكت بوكس اللي بتقدر إنك تجمع فيه الوصلات كلها في صندوق واحد وتحط الصندوق ده بعيد عن الشاشة. ولكن سعر الموديلات دي بيكون مرتفع شوية بالمقارنة للشاشات الأوليد. وكمان شاشات سوني مش بتيجي غير بمدخلين HDMI 2.1 بس، والمدخلين التانيين بيكونوا HDMI 2. ولكن في الحقيقة ان اكتر حد هيستفيد من الميزة دي هم الجيمرز، لكن لو انت من مشاهدين الافلام والبرامج فما اعتقدش ان الموضوع ده هيفرق معاك كتير، لانك انت لو جيمر وموصل الساوند بار بتاعك على المدخل التاني اللي مكتوب عليه اي ارك، فهيبقى باقي عندك 3 مداخل HDMI 2.1 تقدر انك توصل عليهم اكتر من جيمنج كونسول في نفس الوقت، زي انك تبقى موصل البلاي ستيشن 5 والاكس بوكس سيريس اكس مع بعض. وكمان هيبقى عندك مكان تالت تقدر انك توصل الكمبيوتر لو في جي بي يو بيدعم ال HDMI 2.1، او انك توصل اي جهاز تاني يكون بيدعم ال HDMI 2.1 زي الجوجل كروم كاست الجديد اللي انا هعمل له انبوكسنج ان شاء الله في الفيديو اللي جاي. ولكن انا لسه محتار في الفيديو اللي جاي، مش عارف اعمله فيديو لايف ولا فيديو عادي، فاكتبوا لي رايكم في التعليقات في الموضوع ده. ففكرة ان يبقى عندك اكتر من مدخل تقدر انك توصل عليه اجهزة كتير هتريحك جدا، بالاخص لو الشاشة متعلقة على الحيطة، لان تبديل الكابلات ده بيبقى موضوع صعب شوية لو الشاشة متعلقة. هتلاقي بعد كده في ظهر الشاشة مدخل اليو اس بي التاني والتالت، ومدخل ال HDMI الرابع، ومدخل تلفزيون ارضي ديجيتال، ومدخل تلفزيون ارضي انالوج، بالاضافة لمدخل كابل لان للانترنت، ومخرج الصوت البصري الاوبتيكال، ومخرج سماعة رأس او سماعة الهيدفون ال 3.5 مللي،
ودي ميزة كويسة لأن مخرج الهيدفون ما بقاش موجود في أغلب الشاشات البريميوم دلوقتي. ولكن الفرق الوحيد بين الشاشتين في المداخل إن ال C1 اتشال منها مدخل الكومبوزيت إن أو مدخل الأوديو فيديو اللي كان موجود في ال C10. أما بالنسبة لجودة الصوت في الشاشتين فهما برضو زي بعض بنظام صوتي 2.2 شانل بقوة 40 واط، وبيدعموا الصوت الدولبي أتموس لكن لا يدعموا ال DTS. تقدر نقول إن صوتهم ممتاز جدا بصراحة، لأن السماعات فيها 2 ووفر بيعملوا صوت بيز بيدي عمق حلو جدا للصوت، وهو طبعا البيز بتاعهم مش هيبقى في قوة البيز اللي بيكون خارج من الساوند بار، ولكن صوتها ممتاز جدا بالنسبة لأن هي شاشة تلفزيون، وبالتأكيد صوتها أحسن طبعا من شاشات التلفزيون اللي عند أغلبنا، وبتكون 2 شانل بقوة 20 واط. بالإضافة لكده فالشاشتين فيهم خاصية ال AI Sound Pro اللي بتستخدم الذكاء الصناعي والديب ليرنينج الجوريثم في إن هي بتميز نوع المزيكا والأصوات اللي شغالة، وبالتالي بتظبط المستوى بتاع الصوت أو جودة الصوت بأحسن حاجة بشكل تلقائي. وكمان بتقدر إن هي تحول الصوت الاستيريو ال 2 قناة يعني 2 شانل لصوت محيطي سراوند 5.1.2 شانل، ومفيش فرق كبير بين الشاشتين في النقطة دي. بالإضافة لخاصية الأوتو ليفلنج اللي بتوحد مستوى الصوت بين القنوات المختلفة، فما يبقاش صوت التلفزيون بيعلى ما بين البرامج والإعلانات، أو لو أنت بتقلب من قناة لقناة فتحتاج إنك كل شوية لإنك تعلي وتوطي الصوت. والميزة دي ميزة ممتازة جدا بصراحة، كانت بتضايقني شخصيا في أي تلفزيون. أما بالنسبة لنظام التشغيل والمعالج فمن هنا هتبتدي الاختلافات بين الشاشتين، لأن الشاشة ال C10 بتكون بالمعالج أو البروسيسور الألفا 9 جين 3 وبنظام تشغيل ويب او اس إصدار 5. أما ال C1 فبتكون بالمعالج الجديد الألفا 9 جين 4 وبالإصدار الأحدث من نظام تشغيل ويب او اس إصدار 6، واللي تصميم واجهة المستخدم اتغير فيه كليا من الشكل المعروف للويب او اس اللي بيكون عبارة عن شريط الأدوات اللي بيظهر في الجزء السفلي من الشاشة لشكل جديد تماما بيملى الشاشة كلها، وبيكون أشبه بنظام تشغيل جوجل تي في. والهدف من التصميم الجديد إن هو يسهل عليك أكتر الوصول للمحتوى المفضل ليك بشكل أسرع ومنظم أكتر، بالإضافة لخاصية مهمة للجيمرز مش موجودة في السيتان وهي الجيم اوبتمايزر اللي بيجمع لك فيه كل المعلومات المهمة الخاصة بالجيم اللي بتلعبه، زي عدد الفريمات في الثانية أو إنك تفتح وتقفل ال VRR. وكمان لو جبت الشاشة C1 لازم تعمل تحديث للسوفت وير علشان يظهر لك الشكل الجديد للجيم اوبتمايزر اللي بيكون في وسط الشاشة، وبيكون تصميمه والوانه احسن واسهل في الاستخدام. وكمان التحديث الاخير ده بيشغل خاصيه لعب الجيمز الدولبي فيجن بدقه 4K at 120 فريم بير سكند، لان قبل التحديث ده كانت الالعاب الدولبي فيجن من الاكس بوكس سيريس اكس بتشتغل 4K at 60 فريم بير سكند بس. كمان ال C1 بتتميز على ال C10 بالريموت الماجيك الجديد اللي بيجي بتصميم ارق وافضل من الريموت القديم، ووزنه بقى اخف شويه وشكل السكرول ويل بتاعته اتغيرت، بالإضافة لزراير جديدة مخصصة للجوجل أسيستنت وأمازون أليكسا ما كانتش موجودة في الريموت القديم. والجديد برضو في الريموت ده إن فيه خاصية ماجيك تاب اللي بتستخدم تكنولوجي ال NFC اللي بتقدر من خلالها إنك توصل التليفون بالشاشة بمجرد إن التليفون يلمس الريموت، فبتسهل أكتر توصيل التليفون أو التابلت بالتلفزيون. وعندك أكتر من أوبشن زي الميرورينج أو الكاستنج أو الريفيرس ميرورينج أو الساوند شيرينج. وطبعا الشاشة بتدعم اير بلاي 2 لمستخدمين الايفون والايباد. وعايز اقول للناس اللي هي خبرتها قليلة شوية في الشاشات ان مفيش شاشة LG بنظام تشغيل اندرويد، واي اعلان على فيسبوك لشاشة LG او سامسونج تحديدا وتشوفه مكتوب فيه ان هي بنظام تشغيل اندرويد، فتأكد تماما ان الشاشة دي مضروبة ومش اصلية. وللأسف ان انا شفت صفحة من الصفحات اللي بتبيع الشاشات دي مش بس بتبيع شاشات مضروبة، لا وكمان بتستغل صوري انا الشخصية في التسويق لمنتجاتها، زي الصفحة اللي قدام حضرتك دلوقتي. دي صفحة بتبيع شاشات تقليد LG وسامسونج بنظام تشغيل اندرويد، وحاطين على الاعلان صورة من صور فيديوهاتي القديمة. وطبعا انا بشكر احد المشاهدين اللي بلغني بالموضوع ده، وبالفعل انا قدمت بلاغ لإدارة الفيسبوك وهم شالوا الاعلان ده. فانا بحذر اي صفحه على اي منصه من استخدام صور الشخصيه في التسويق لمنتجاتها بدون علمي، لان هبلغ عنها فورا. وبنبه على كل المشاهدين اني مش ببيع اي منتج في الوقت الحالي، وحتى لو هعمل كده فهيبقى من خلال صفحه القناه الرسميه على الفيسبوك او على الموقع الرسمي للقناه اشرفتiktok.com. ويا ريت لو اي حد شاف النوعيه دي من الاعلانات انه يبلغني فورا. ونرجع تاني للفرق بجوده الصوره بين الشاشتين. فطبعا الشاشتين 4K بيدعموا الدولبي فيجن اي كيو و HDR10 و HLG، وجودة صورتهم في المحتوى ال HDR تكاد تكون واحدة تقريبا او بفرق بسيط لصالح ال C1، ولكن الفرق في جودة الصورة الحقيقي والواضح بينهم فعلا هتلاحظه اكتر في المحتوى ال SDR. وهتلاحظ ان المعالج الجديد ال C1 دقة صورته اعلى في الاب سكيلينج،
يعني لو انت مشغل على الشاشتين محتوى دقته اقل من 4K زي اغلب قنوات الريسيفر عموما، فهتلاحظ ان المعالج الجديد في الشاشة السي 1 بيكبر المحتوى بدقة اعلى وبنسبة نويز وضوضاء اقل في الصورة، وبالتالي صورة المحتوى اللي اقل من 4K بتكون احسن على الشاشة السي 1، بالاضافة لالوان ازهى وافضل بشكل عام مع محتوى الاس دي ار في السي 1. طبعا ناس كتير هتقولي دلوقتي بس الشاشات الاوليد عيبها البيرن ان او الايمج ريتنشن المشهور بتطبيع البيكسلز. فالموضوع ده برضو انا اتكلمت عنه بشكل مفصل في فيديو كيف تحمي شاشتك الاوليد من البيرن ان، ولكن هقولك دلوقتي بسرعة ان الموضوع ده كان منتشر اكتر في بداية ظهور تكنولوجي الاوليد في جيل الشاشات اللي من 2015 لحد 2018، ومن 2019 ابتدى يبقى فيه جيل جديد من بانل الاوليد بتكنولوجيا اعلى قل فيها موضوع البيرن ان عن قبل كده، بالاضافه لبعض الاوبشنز اللي زادت في السوفت وير بتاع الشاشه نفسه علشان تحميها من الايمج ريتنشن. وكمان السي 1 السنه دي برضو بتيجي بجيل احدث من بانل الاوليد عن 2019 و2020، ومتوقع برضو ان يكون ادائها احسن وعمرها الافتراضي اطول. والموضوع ده في رايي ان مفيش خوف منه طول ما انت بتستخدم الشاشه الاستخدام الطبيعي زي اي شاشه تلفزيون كانت عندك قبل كده، وتقدر انك تشوف الفيديو اللي قلتلك عليه علشان تعرف معلومات اكتر عن الموضوع ده. اما بالنسبه لتعامل الشاشتين مع الحركه او الموشن هاندلنج، فطبعا الشاشتين البانل بتاعتهم بمعدل تحديث او ريفريش ريت 120 هرتز، وعلشان هما شاشات اوليد فمن طبيعتهم الريسبونس تايم الرهيب اللي بيوصل ل 1 ملي سكند، لكن السي 1 بتتفوق على السي 10 بشكل بسيط في الانبوت لاج اللي بيوصل لأقل من 10 ملي ثانية مع المحتوى ال 4K at 60 فريم بير سكند، وده أقل بحوالي 5 ملي ثانية عن السي 10، لأن السي 1 فيها خاصية جديدة اسمها اللاج بوستر موجودة في الجيم اوبتمايزر، وظيفتها ان هي تقلل الانبوت لاج لاقصى حاجه ممكنه. ولكن مع المحتوى ال 4K at 120 فريم بير سكند فالشاشتين ادائهم زي بعض تقريبا وبيكون اقل من 5 ملي سكند. بالاضافه لكده فالشاشتين بيدعموا الاوتو لو ليتنسي مود والفي ار ار والاي ام دي فري سينك بريميوم مع الانفيديا جي سينك، ودي برضو من المميزات اللي بتميز شاشات ال جي الاوليد عن شاشات تانية كتير وبيخليها افضل شاشه تلفزيون للجيمنج في 2021. ولو مش عارف معنى المصطلحات دي فتقدر انك تشوف فيديو افضل شاشات لبلاي ستيشن 5 من الفئة الاقتصادية لاني شرحت فيه كل المصطلحات دي بالتفصيل. فرأيي انك لو بتختار ما بين الشاشتين وعامل الميزانية مش هيفرق معاك، بالاخص مع المقاسات الكبيرة زي ال 65 وال 77 بوصة، لان فرق السعر بين السي 10 والسي 1 ممكن يوصل ل $500 او اكتر، فده يعتبر تمن بلاي ستيشن لوحده. فلو انت ميزانيتك تمام يبقى هات طبعا السي 1 لان على مستوى الجيمنج فيها مميزات اكتر واداء احسن مع المعالج والريموت والسوفت وير الجديد. ولكن لو ميزانيتك محدودة وفرق السعر ده هيفرق معاك بجد، او لو انت مشتريتش تلفزيون جديد من 5 أو 6 سنين مثلا واغلب مشاهداتك كلها افلام وبرامج، فاعتقد ان السي 10 هتكون كافية جدا بالنسبة ليك، لان هي اصلا بالفعل كانت شاشة ممتازة جدا السنة اللي فاتت. والفروق بينها وما بين السي 1 مش الفروق الجوهرية او الرهيبة او ديل بريكر زي ما بنقول، بالاخص لو انت ما بتلعبش جيمز كتير على الشاشة. اتمنى الفيديو يكون افادك فعلا، ودلوقتي تقدر انك تتفرج على فيديو تاني من الفيديوهات اللي قدامك، وياريت ما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.